Crossfire. ومن بعد مور هاد ال cautionnement تاع النظام، دركا نتوما رحتوا لاغراضكم الشخصيه، ماشي انت اللي راح تغير النظام وانت على بالك بها. معليش خلاص، انا فهمت المفهوم تاعك، خليني نجاوبك، خليني نجاوبك. انا فهمت الاجابة تاعك، هاي خلاص. لا لا، ما كيفاش انت فهمت؟ انت جبان وانت تدعم في النظام. علاه تدعمه؟ علاه تدعمه؟ parce que انت ما عادش تعطيني العاصمه. هي خليني نجاوبك، خلي بالعقل. جاوبني. طيح لي، قال لي. لا لا. يا عمي حما، عمي حما. انت تدعم فيهم، لكن الاستعمار تاعهم باتهم للعالم. شبيه هذا؟ بصح. انت اشتغلت عليهم. شبيه هذا يا اخي؟ روح هكا، انت معاكش، انت كذب كيما هما، انت كذب كيما هما. مشي. أب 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 أب، بالعقل بالعقل. انت خويا. كلب. بالعقل. تدعم في النظام، انا نقول غير بالنظام تاعك يا كلب، parce que انت انا كي تعطيني استعمار نروح للمجلس الدستوري من العالم بقيت العالم لا للعهده الخامسه. شوفوا النووي يباتل فيهم. مباتل مباتل. النووي يباتل فيهم. انت تدوي. بوتفليقه وقال له إيه، كلب انت جبان. لا، انتم اللي لا، انتم اللي لا، خليتوا لا. لنا الشربه. لا. خليتونا نعبدوا هبل. هبل. إيه. اذكر يا هبل، هذا هو اصحاب الهبل. انت حرامي وتم بالنظام تاعك، نمشي ندور. نمشي انت كلب، حاجة جبان، تدعم فيهم يا كلاب، parce que تعطيكم 100,000 بيع الاستمارات تاعك. لا بصح هذا ما يطولوش، لا ما طولوا، والله ما طولوا. تستاهل. لا ما لا، طولوا. اسمح لي. لا. شوف، اسمح لي. انت انت كي تعطيني الاستمارات تاعك ونوصلها للمجلس الدستوري، est-ce que انتوما على بالهم باللي لا.